اخوان السلام عليكم، كل التضامن مع فريق نهضة بركان. المغاربة كاملين يكتبوا الصحراء مغربية لتحت. دابا النظام الجزائري سخن عليه دماغه، راسو سخن عليه، قال اش غادي ندير؟ غنخلي فريق نهضة بركان محتجز في المطار وما يدخلش. علاش؟ حيت عنده الخريطة المغربيه. درت لكم فيديو قلت لكم ها هما غيدخلوا، وتا دابا راه التحدي مرفوع. عندك حل من الحلين: تخليهم يدخلوا بالخريطة ديال بلادهم، الحل الثاني تسلط عليك العقوبات. حنا كنعرفوا انه النظام الجزائري نظام مازوشي، عزيز عليه العقوبات، عزيز عليه يتعاقب. كاين واحد الناس اللي عزيز عليهم يتعاقبوا بحالهم بحال النظام الجزائري. هذا دابا فريق ديال كرة القدم غادي بخريطة ديال البلاد ديالو، من حقه خريطة يدير فيها اللي بغا. قال لك ما يخليهمش يدخلوا. كل التضامن مع الاخوان ديالنا في بركان، باذن الله غيجيبوا الفوز من وسط الجزائر باذن الله. ولكن هنا تيبان لك العقدة اللي عند النظام الجزائري من الخريطة.